تامر تامر، نعم. انا عايزه برتقال زي ده كده. ماشي، سهل سهل. تامر، انا عايزه برتقال زي ده. استنى ما اشوف سعره كده. يا لهوي، بس. تخيل سعره كام؟ لا، ما 99 900 جنيه يعني 1000 جنيه. اه. بوك. احنا بنقول عليه برتقال يا جماعه، يعني مدينيه. يعني برتقال زي ده كده، بوك زي ده كده ب 1000 جنيه. ليه؟ ليه ب 1000 جنيه؟ هو شكله شيك وكل حاجه، ما فيش مشكله، تمام. لكن كتير قوي. ليه يعني الافتراء ده يعني؟ ليه يعني؟ ليه؟ عشان ايه يعني؟ هينا. طب وده نفسه. نفس الكلام. ما هو بقى باينني كلها كده ولا ايه؟ كلها ضاربه في بق بعضها ولا ايه؟ طب استنى كده اما نشوف ده. هي كلها ضاربه، بص كلها ضاربه في بق بعضها. 999. بس هو شيك على فكره. ما هو شيك، بس فلوسه اشيك، صح؟ بس هي الفلوس ما بقاش لها لازمه اصلا. فلوسه مبقاش ليها لازمه. طب لو سمحتي نقلي لي بقى كده، يعني بمناسبه ان احنا في كارفور كده وناس يعني شيك وبتاع كده يعني. هي هنخرج بايدينا فاضيه، دخلنا خرجنا كده يعني. طب شوفي انت عايزه ايه. نقي لي حاجه طيب. نقي لي حاجه. شنو الجواب؟ انا عايزه الشنطه دي عشان انا عندي البوت زيها. عندي البوت بقى ايه زيها كده. يا واو جامده جامده، صح؟ بص كده، صح يا تامر؟ حلوه دي. تامر، امم بص كده بقى، جامده. بص كده، والبوت بتاعي هيبقى نفس اللون ده كده، تبقى خطيره، صح؟ هو كده اما اشوف. سعرها كام؟ يا دي النيله المنيله بنيله. ضرب. بقول لك ايه، انا مش جايبه حاجه، يلا بينا نروح. هما اصلا من هنا اصلا مش عايزيننا نشتري حاجه اصلا. لا كتير قوي، كتير. يا بنتي حلوه اهي. عرفت بقى؟ شنطه المصيف. شنطه المصيف هي دي. يا اختي مش شنطه المصيف دي بقى. انت بتجيبي اللي بتتسوقي وتحطي الحاجه هنا كده وتتسوقي وتحطيها في ايدك كده. وبقى نقيتي شنطه زي دي كده اهي كده، حطيتي دي ماشي. نقيت واحده زي ديت شغال كده يعني. نقيتي الله دي جميله، نقيتي زي دي حطيتي دي. مش بقى تتسوقي كده. انا رايحه يا تامر حاسب، تعالى يلا حاسب يا حبيبي، يلا يلا يا حبيبي. ده انا مروح. انت عايز حاجه؟ انت هتخليني امسح المحل؟ يا ريت. بس عليك يا تامر، هتخليني امسح المحل؟ مش هتيجي على يعني انت مسح. هتسيبني وهتمشي؟ اه. ما تهزرش. روح يا تامر ادفع الحساب وتعالى.